اجا يا ربي اجا، هلا بيفهم اني كنت عم بستناه. اي حياة، شو صاير؟ انت منيحة؟ وقعت وانا طالعة على غرفتي. قومي، ماشي ما بتعرفي تمشي؟ اتركني بعد، ما بدي تساعدني. جبت لك دواء، ليش ما حطيتي منه؟ ما لك علاقة. احكي بأدب معي. ليش بقى؟ لأني زوجك. هاتي ايدك. اطلب بأدب. حياة. لا، انت عم توجعني، اتركني. مفكرة هيك بتكفري عن غلطك؟ ما حذرتي. انت ما رح تقدر علي، انا ما رح استسلم شو ما عملت معي، ورح تسامحني.